والله بالشباب. طبعا اليوم طالعين سفرة، راويهم الترتيب. علاش عندنا سمكة إنا نحركها لعيون المتابعين. حرك حرك. ها، هذاك ابو حسين، هذا ابن عمي. باع بس باع الترتيب يا اخي، باع الترتيب، باع الترتيب، باع التلويز مال ابو حسين، باع التلويز يا اخي، والله نلوسكم. هنا عندنا فراش، وهاي هذا شكر، هذا خبز، هذا شاي، ديك سمكة، هذا السمكة. ديرها لهم، ديرها، ديرها لهم علي. افتح، افتح الشاي بالله، افتح الشاي، خل تشوفوا يا شباب استوى الشاي. يلا. كويس بس لا. وهنا على طيح السمكة. ضرب ان. هذا الشاي نحطه. عدلتها، حطها. يا عدل في اللحم. هاي طبعا هنا خضار، هاي خضار، هاي يخبط. بعدها شباب، اذا تردون جزء ثاني قولوا لي، اللي يريد جزء ثاني يحط like. يا شباب. والما يريد، اللي قصده اللي يريد جزء ثاني يحط اشتراك، والما يريد يحط like. على ترتيباتك، هاي للسفرة الجاية ان شاء الله. هسه نراويكم. اشتعلت، اشتعلت، قبت. اقعد اقعد، خليني. شباب، راح اسوي لكم لقطة الا تخبطون، بس خاف يحترق التليفون. ترتيب يا اخي. هاي السمكة وسهمكم العافية، ما جبنا هواي، سمكة وحدة. ان شاء الله المرة الجاية نجيب هواي، صح ابو حسين؟ ايش كم like؟ 30,000 like. 30. هاي وصلونا، هم قدهم مو؟ يضحكي. هاي شباب، خلنا نوصل 500 مشترك بأسرع وقت. علي، شو تقول؟ نوصل بأسرع وقت 500 مشترك؟ لا، ما يوصلونا، كوني يوصلونا ان شاء. علي، ديرها على الصفحة الثانية بالله، خلي يشوفون المتابعين. طبعا هاي كلها علي ما صبر، طيبة. يلا دير، بين ما نديرها بنرجع لكم فاصل. يلا هاي رجعنا وياكم. ديرها يا الله، باع الترتيب.